تعالوا ولدي، واحد واحد، ولا تسوون هوسه. تعال انت اول واحد، تعال تعال، هاك هاي عيديتك، يلا روح اشتري بيها. هاي شنو استاذ؟ شبيك؟ تحكي صدق؟ ربع دينار؟ مسدس ابو كم ما بيها، شو اشتري؟ هسه لو مسويها 1000 دينار هم بيها مجال، هاي الفلوس كلها قبالك، شبيك فقر؟ امشي لك، يلا لا تحكي، ها فوق ما منطيكم عيديه، اهلكم ما منطيكم انتم. يلا تعال انت الثاني، انت يا صف؟ استاذ، احنا جماعة الاول والثاني متوسط، وهاي شهادتي قدامك وجايب اعفاء عام. يا انتم جماعة الاعفاء تستاهلون عيديه قوية ومرتبة. هاك هاي ال 50,000 الك. يا ابوي، 50,000! شكرا شكرا استاذ، والله انت احسن مدرس، شكرا. يلا تعال انت الثاني، انت شنو يا صف؟ استاذ، انا طالب وزاري، اريد عيديه تفرحني، ما علي. ابني، يعني انت وزاري، شو تسوي بالعيد؟ شو لك بالعيديه؟ راح تخبلون انتم جماعة الوزاري. بس يلا ما يخالف، راح نقهر عليك وراح اعطيك 5000، يلا روح اقرا، روح. خمسة؟ والله فلوس ملزمة ما بيها، يسوي 10، 15. استاذ، بقيت بس اني بالخامس اعدادي وعندي اخويا بالرابع بس ما جاي، اريد عيديه الي والي. هسه انت خامس اعدادي واخوك رابع، مو؟ لا، انتم كبار، لازم عيديتكم تكون مرتبه. عيني، هاي الك جماعة الخامس وهاي للرابع. راح تقول لي ليش؟ مو انا كبير؟ ما يخالف، هاي من يمي، بكيفي اني. يلا مو تبوقين، تاخذ اثنيناتين، اعطي واحدة لاخوك. استاذ، شنو هاي؟ لو ادري ما قايل لك على اخوي. ما علي، راح اخذ انا ال 25 واعطيه ال 10. يلا bye bye.